ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا
ولله يسجد من في السماوات ومن في الأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال قل من رب السماوات والأرض قل قل من رب السماوات والأرض قل الله قل من رب السماوات والأرض قل الله ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله
الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. صدق الله العظيم. والله إن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة وإن أعلاه لمثمر وإن أسفله لمودع وإنه يعلو ولا يعلى عليه. من قال به صدق ومن حكم به عدل ومن عمل به أجر ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. هكذا إخوتنا إخوة الإيمان والإسلام استمعنا إلى هذه التلاوة القرآنية المباركة التي حلق بها قارئنا في عنان السماء، عزف على أوتار القلوب بآيات رب العالمين في رحاب تلاوة قرآنية مباركة عطرة من صدر سورة الرعد. تلاها علينا ذلكم العلم القرآني والعلم الإذاعي الكبير، قارئ اتحاد إذاعة وتلفزيون جمهورية مصر العربية، قمر الأمسيات الدينية، كروان الفجر بالإذاعة المصرية، الذي تشرف وتفخر به الليالي القرآنية، قارئ مسجد سيدنا الإمام الحسين بن علي رضي الله عنه وأرضاه بالقاهرة، قارئ الزعماء والرؤساء والملوك وقارئ رئاسة الجمهورية، فضيلة القارئ الدكتور أحمد نعينع، في هذه الليلة القرآنية المباركة العطرة التي نكرم فيها الراحل الكريم رحمة الله عليه، كبير عائلات جابر بخرسيت مركز طنطا بمحافظة الغربية، المغفور له بإذن الله تعالى الأستاذ الدكتور أحمد عبد الرؤوف جابر، أستاذ الجراحة العامة في كلية طب طنطا، تقدم باسم أبنائه الكرام، اسم معالي الدكتور رؤوف أحمد جابر، معالي الدكتور إسماعيل أحمد جابر، اسم عموم عائلات جابر، أتقدم بأسمائهم بخالص الشكر والتقدير إلى حضراتكم وإلى كل من جاء مشاركا واجب العزاء. أيها الأحبة الكرام، شكر الله سعيكم جميعا وسبحان من له الدوام.